نحاول نسجل هاد السيونس. هذا التوزيع ديال البكالوريا ديال الوطني ديال الثانيه بكالوريا. لاحظوا معايا الدروس اللي كاينين في الثانيه بكالوريا راهما سو سون لي ميم بالخط العربيه والفرنسي. كاين الاتصال، الاشتقاق، لا كونتينيتي، ديريفاسيون، دي ايتود دو فونكسيون. هاد الثلاثه ديال لي فونكسيون، لي سويت، ليتود، هادشي كلشي لي فونكسيون. لي نومبر كومبلكس، لي فونكسيون لوغاريتميك، فونكسيون اكسبونونسيال. لاحظوا معايا الهندسه الفضائيه شتو حتى هي راه كاينه في المقرر ديال دوزيام اني باك، شي حاجه اللي اساسيه. وكاين البروبابيليتي هي اخر درس كيتدرس. دونك المهم جوست اون موتيفاسيون بور سيت سيونس ان الهندسه الفضائيه راه عندكم في الوطني، وعندكم هي بحالها بحال الطوبه، عندها ثلاثه ديال النقاط. الوغ سي تو الموند اونطون تري بيان، شي واحد اللي كيسمعني مزيان الله يرضي عليكم avant de commencer tapez 5 يلا. وعيد مبارك سعيد بعدا عليكم كاملين. بيان l'année touche à sa fin، راه ما بقاش بزاف. on est le 27 mai donc تقريبا ما بقاش اكثر من يعني 2 سيمين اللي بقاو في total donc 4 ولا 6 séances. on va voir. Très bien, très bien. Bonjour tout le monde. Bien, bonsoir plutôt. Bonsoir tout le monde. Alors, la géométrie dans l'espace باش نفهموا واحد المسألة الله يرضي عليكم. شنو هي ان لا جيومتري كامل. دونك جو في اتاندر لا ميوزيك، نحيد لا ميوزيك بور بيان فوالا باش نركزوا مزيان. انا درتها غير باش نحيدوا شويه داك القنت يكون. الوغ لا جيومتري دون ليسباس كتجي يعني كتتمه او لا يعني كخلاصه، يعني ان غران ريكابيتولاتيف دو لا جيومتري كنا vu. يعني لا جيومتري غنبداو من الاول. لا جيومتري اللي كاع غنبداو من الاول ها انتم لاحظوا معايا ايكواسيون. شوف فوالا لا جيومتري بلان داكور. دونك شفنا فيها الكالكول فيكتوريال دون لو بلان، يعني ماشي يجيو نقزو ديريكتومون لاسباس. دونك بدينا باللو بلان، خدمنا على الكالكول فيكتوريال، لا ريلاسيون دو شا، لا بروجيكسيون، لا droite dans le plan، les transformations dans le plan, le produit scalaire, tawa dans le plan. Voilà, on va les transférer. Le travail, on va commencer dès cette année. Il y a des petits دار من هذه السنه غادي نحاولوا ننقلوا كاع داك الشيء اللي قرينا في لو بلان نوليو نخدموا في l'espace. Alors pourquoi bien sûr parce que l'espace هو le champ. اولا c'est le champ visuel ديالنا. l'être humain، العين البشريه كتشوف l'œil ديال l'être humain كتشوف 3 dimensions. d'accord. يعني l'espace l'entourage ديالها ولا المحيط ديالها هي كتشوف الحيز ديال 3 ديال الابعاد. هذه اولا. ثانيا لي زابليكاسيون ديال الجيومتري سون دي زابليكاسيون لي يعني لي متشعبين ولي يعني سو سون دي يعني فاست ابليكاسيون. يعني مثلا في الفيزيك، في لا جيومتري مثلا اوبتيك ديال الاوبتيك ديال البصريات مثلا، ولا بزاف ديال لا جيومتري دون ليسباس كتستعمل حتى في الالكترومagnétisme، ليتود دان شون الكترومagnétique. هادشي ان شاء الله غادي تشوفوه. جو سي وي غتشوفوا شي شويه منه في الثانوي، لان كوميم في الثانوي ما كاينش شي تطبيقات فريمون ديال المات في الفيزيك ولا في هذا، ولكن ابخي ان شاء الله اللي بيكمل مورا الباك في اي دومين سويي سيغ اي سيغتان. يعني في اي دومين مشيتي راه غادي تخدم بواحد شويه المات، غادي خصك واحد شويه المات. يعني mathématiques pour la médecine, mathématiques pour l'informatique, mathématiques pour la géométrie, pour l'ingénierie, pour يعني n'importe quel domaine. D'accord. ومن بعد كتخصص دوك لي 2 اني الاولين في هذيك ليكول ولا هذا راه كتكون ترون كومان، كتقرا الاساسيات ومن بعد تتخصص في الدومين ديالك، تولي كتقرا هذاك الشيء اللي عندك انت في الدومين ابخي 2 اني من الباك مثلا. الو حنا هاد السنه هادي غادي نبداو بالاساسيات ديال ليسباس، غادي نحاولوا نفلتريو داك ليسباس. دونك اول حاجه غادي نبداو بها اللي هما لي دونك سكون ابل لي ريغل دانسيدونس ou bien les axiomes d'incidence. شنو هما اكسيوم؟
هاد l'axiome axiome بالعربيه كنقولوا مسلمه. مسلمه. المسلمات هي بعض القواعد او بعض الخاصيات التي توضع والتي تقبل او التي يعني التي لا يبرهن عليها، وهي الاساس تتكون هي لا باز ديال دوطخ بروبريتي ولا دوطخ تيوريم. داكوغ. الهندسه الحدسيه، الهندسه اللي كنقراو حنا كتسمى في لا جيوميت او في علم الرياضيات كتسمى الهندسه الحدسيه او لا جيومتري انتويتيف، جاي من لانتويسيون الحدس. داكوغ. الحدس ça veut dire يعني tout ce qui est apercevable par l'être humain، يعني اي حاجه ممكن قادره انها للملاحظه من الانسان بالعين البشريه. مثلا الحدسيه اللي كتكون تنقولوا ايفيدونت باينه. داكوغ. راه هادو دونك سون بازي سور لي زيليمون سكون ابل دي زيليمون دوكليد. اوكليدس هذا العالم الرياضي اليوناني هو اللي وضع هاد الاسس ديال فوالا الهندسه الحدسيه ديال لا جيومتري بلان وديال لا جيومتري ديسباس. فوالا. وداك الشيء علاش كنقولوا الهندسه الحدسيه كتعرف او لا معروفه الا سمعتوا هذا الاسم هذا بالهندسه الاوقليديه، وهي اللي كنقراو حنا في المقرر ديالنا حتى السكوندير، تسمى الهندسه الاوقليديه ولا لا جيومتري اوكليديان. لا جيومتري اوكليديان. داكوغ. لا جيومتري اوكليديان دونك كتنقسم الى قسمين اللي هي لا جيومتري افين et la géométrie vectorielle. Voilà, la géométrie affine, donc, on l'appelle aussi la géométrie ponctuelle. Ponctuelle, ça veut dire donc les caractéristiques des points. D'accord. Maintenant, les transformations, les positions des points, les coordonnées, etc. Vectorielle, bien sûr, donc des vecteurs. وهذا الشيء علاش حنايا مثلا في القواعد ديال الهندسه كنهتموا اول حاجه مثلا الاحداثيات، كنقولوا احداثيات نقطه واحداثيات متجهه. D'accord. Voilà. Donc, le point matériel, باش ندرس la position ou bien les caractéristiques ديال واحد الجسم في الفيزياء، حراريا، كهربائيا، ميكانيكيا، بزاف ديال يعني انواع دونك ديال الخصائص. Donc, tu dois considérer les points, des points matériels, يعني chaque point associé à, voilà, à une masse M. Voilà, بغض النظر على فين كاين انا لا بوزيسيون ديالي. دونك كاين فرق بين لو بوا وبين لا ماس، هادشي اللي درتوه في الفيزيك. دونك ولي فيكتور دونك كيمثلوا ليا دوك لي فورس اللي كيحركوا داك الجسم المعين. اتفقنا؟ اذا نشوفوا شنو هما هاد لي ريغل دانسيدونس او بيان لي زاكسيوم دانسيدونس. الوغ هذا في لا لوسون اللي صيفط لكم. فوالا. الوغ قبل نشوفوا لي ريغل دانسيدونس نشوفوا بعض لي سوليد ce qu'on appelle des solides. Donc, في la géométrie plane, في le plan, كنهضروا على des figures. Voilà, des figures. في la géométrie او مثلا des polygones. نقدروا نهضروا على des polygones. Polygone. Voilà. Voilà. Polygone. بالنسبه لا géométrie dans l'espace, في l'espace غادي نهضروا دونك على solide. مجسم بالعربيه تنقولوا solide. D'accord. شنو هما لي سوليد اللي معروفين؟ دونك لي سوليد اللي معروفين كاين لو بافي دروا. لو بافي دروا هو اللي كتقولوا ليه نتوما متوازي المستطيلات. ولكن اتونسيون، شنو الفرق بين متوازي المستطيلات اللي هو باراليليبيبيد والبافي دروا؟ الباراليليبيبيد ماشي بالضروره تكون متعامد، يكفي ان الاوجه يكونوا متوازيات اضلاع. لاحظوا معايا بحال مثلا غادي نرسم لكم واحد باراليليبيبيد. فوالا فوالا فوالا. لاحظتوا معايا الشي كيعوج هاد باراليليبيبيد. فوالا فوالا. هذا راه متوازي مستطيلات. فوالا شتي كي داير؟ هذا راه متوازي مستطيلات ولكن ماشي بافي دروا، ماشي قائم. اذا نقدروا نقولوا بافي دروا سي متوازي مستطيلات القائم، هو هذاك اللي شفتو في الاعدادي
هو اللي كيكون عباره عن اوجهه عباره عن مستطيل. فوالا. وتيكونوا هذوك الاحرف الجانبيه تيكونوا متعامدين على لي باز. هذا كنقولوا ليه بافي دروا اون جينيرال. هذا تنقولوا ليه باراليلي بيبيد. باراليلي بيبيد سميتو طويله كبر منه كاع. تري بيان. المهم الباراليلي بيبيد بالنسبه للفوليوم احنا الفوليوم ما غاديش تحتاجوه السنوات الجايه ولا المهم نتوما خدمتوه في تروازيام اني كوليج. الفوليوم الير لاترال المساحه الجانبيه الى اخره ولكن ما غنحتاجوهاش من بعد. حنا اللي خصنا نعرفوا هما لي نون الفوكابولير ونعرفوا الاشكال شكون هما هاد لي نون ولا هاد الاشكال هادو. لا بيراميد داكور. لا بيراميد دونك لا بيراميد هي تنقولوا سي ان بريزم تيتسمى. هادو كلهم هاد البيراميد و تيترايدر سو سون دي بريزم تيتسمى. دي بريزم اللي كيكون عندهم لي فاس لاترال تيكون عندهم لي فاس لاترال تريونغولار تيكونوا شنو نقولوا لهم لي فاس لاترال الاوجه الجانبيه عباره عن مثلثات. هذه بيراميد اباز جو بونس باز ريكتانغولار. هذا عباره عن مستطيل. اون جينيرال كنقولوا لها بيراميد. لاحظوا معايا الا خدينا واحد فوالا لا سيكسيون يعني واحد المقطع بهذا لو بلون. هذا لو بلون كنرمزوا ليه بهذا المتوازي اضلاع كبير وكنسميوه بلون بي مثلا. المقطع بحال قطعناه من الوسط. هذا المقطع اللي غنحصلوا عليه غيكون نفس الشكل ديال القاعده فوالا ديال لا بيراميد وثلاثي الاوجه. فوالا لو تيترايدر. لو تيترايدر ثلاثي. دونك هذا عارفينو نتوما الهرم هذا ثلاثي الاوجه. ثلاثي الاوجه سي اون بيراميد ولكن لا فاس او لا باز ديالو لا باز ديالو كتكون تريونغل. سكي في ان الاوجه الجانبيه غيكونوا او الاوجه ديالو كاملين غيكونوا ثلاثه الاوجه. داكور فوالا 1 2 3 اكسيتيرا. لا باردون غادي يكون 1 2 3 اي بيان سور مع الاوجه الجانبيه ثلاثه 1 2 3 ومع لا باز ديالو هي 4 ولكن كيتسمى ثلاثي الاوجه. داكشي اش نقولوا تيترا ادر. فوالا لو تيترايدر ولا البيراميد اللي كينتميو للعائله ديال لي بريزم. لي بريزم هما المنشور. منشور هكا. كيكون عندهم واحد النقطه في الفوق كتسمى لو سومي الراس. كيتسمى لو سومي ديال لا بيراميد. اي فوالا نقدروا نهضروا على يعني تيترايدر اللي وغالي 100% دونك تيكون دونك المستقيم اللي دايز دونك فوالا كنهتموا بالمستقيم او الاسقاط ديال اس. نشوفوا هادشي في التمارين اللي كيدوز من اس وكيكون عمودي على لا باز. وي الوغ كاين لو سيلندر. لو سيلندر هو سي لا روتاسيون ديال هو تيكون مكون بالدوران ديال المستطيل. الا خديتي مستطيل ودرتي ليه روتاسيون كتحصل على سيلندر. فوالا اسطوانه لو كون دو ريفولوسيون. فوالا لو كون دو ريفولوسيون. فوالا و شنو نقول لا سفير. لا سفير هي اللي غتكون عندكم في الوطني ان شاء الله. ليتود ديال لا سفير. لا سفير هي سي اون بول. تنقولوا اون بول. دونك بلاتي نهضروا على السيركل. السيركل تيكون خاوي من الداخل دونك اللي كيقابلوا في الفضاء هو لا سفير. اذا ملي كنهضر على لا سفير كنهضر فقط على هذه المساحه الجانبيه راه خاويه هي من الداخل. داكور الوغ الا كانت عامره من الداخل كنسميوها اون بول. يعني ça veut dire je parle aussi des éléments des points اللي كاينين à l'intérieur. فوالا العلاقه اللي كتحققها لا سفير هي نفسها العلاقه اللي كتحققها الدائره في لو بلان اللي اي نقطه من دونك اي نقطه من لا سفير. مثلا خدينا ان بوين ام ايسي لا ديستونس بين ام و لو سونتر بحال الكره الارضيه. الا خديتي اي انسان على سطح الارض لا ديستونس بينه وبين الارض راه هي نفسها لا ديستونس في شي بلاصه اخرى مع المركز نيت.
d'accord. Donc la distance entre M et O, elle est constante, كتساوي لنا R, le rayon, d'accord. Voilà. ولكن ملي كنهضروا هذه كنهضروا على سفاح، يعني كنهضروا على المساحه الجانبيه بحال الكره الارضيه حنا عايشين هي في السطح ديالها. فوالا دونك اون بو بارلي دو سفير، ولكن ملي كتاخذ بعين النظر حتى لي بوين كاينين لداخل، يعني كتبدل هاد ليغاليتي، كتولي كتقول ام او انفيريور او ايكال ار، يعني اما تكون كتساويها ولا تكون صغر. يعني الا كانت صغر غتكون ام لداخل، لداخل ديال لا سفير. دونك في هذه الحاله كنهضروا على اون بول، لا بول. دونك لا بول هي المقابله ديال لو ديسك، القرص. القرص ملي تيكون عامر كيتسمى، او الدائره ملي كتكون عامره كتولي قرص. فوالا دونك هادو هما الاشكال، ولكن مزيان نعرفوهم، مزيان نعرفوهم. ايه هو واحد القضيه حنا اللي غادي يهمنا بزاف بزاف في هذا الدرس هذا. الوغ ثلاثه ديال الحوايج اللي غنخدموا بهم شكون هم؟ اللي هما اولا لي بوين بيان سور، دونك لي بوين. ثانيا لي دغوات. ثالثا لي بلان. فوالا دونك بعدا نعرفوا كيفاش كومون اون فا مانيبيولي هاد لي trois éléments. Alors, nous d'abord les règles d'incidence. Alors, quelques règles d'incidence. في الحقيقة كاينين هاد لي ريغل هادو، كاينين هاد لي تخوا. انا جو في فو دوني دونك ان ريزومي عليهم كاملين. دونك غادي نزيدكم انا كاع اون اوتر اللي معروفين، لي زاكسيوم، كنسميهم لي زاكسيوم دانسيدونس. دونك اكسيوم دانسيدونس يعني بحال قلتي نتفقوا بعدا انسيدونس، نتفقوا بعدا على المسلمات ولا الاساسيات اللي غادي يكونوا عندنا في هذا الدرس. لان الا ما اتفقناش عليهم يقدر يوقع شي كونفيزيون من بعد شي. دونك نتفقوا على بعدا على لي باز. دونك لا باز الاولى ولا هي المسلمه الاولى اكسيوم 1. اكسيوم 1 وغادي تبان لكم بان هذه المسلمات راه ماشي شي حاجه اللي كتخلع، راه يعني بديهيا راه ايفيدونت. فوالا لاكسيوم الاولى هي هاد لاكسيوم هذا il s'applique aussi في لو بلان اللي هو كيقول لي par deux points différents، يعني deux points différents في l'espace. دونك دابا نتوما الله يرضي عليكم il faut imaginer بانني خدام في l'espace، d'accord. فوالا دونك فوالا غادي ندير جيومتري 3 دي هنايا بالنسبه اكزاكتومون. اذا راني فوالا راني خدام في l'espace. L'espace donc كتولي خدام في 3 dimensions. Ça veut dire خاصك باش تبوزيسيوني شي بوين il te faut donc غادي ندير واحد 2 points. Je vais créer un point ici مثلا هنايا. لاحظوا معايا لي كوردوني ديالو ولاو عنده ثلاثه لي كوردوني، شفتوا؟ فوالا انا جو لي بوزيسيوني في سور هاد لو بلان. سي با غاف، سي با غاف، جو لي بوزيسيوني في هاد لو بلان. اذا داكشي علاش عطاني في واحد لا كومبوزونت ديالو عطاني زيرو. دونك ثلاثه ديال لي كومبوزونت كيوليو عنده. ما عليناش. واحد القضيه، هاد المساله ديال لا جيومتري دو ليسباس راه كاينه فيها حتى هي يعني ليتود اناليتيك. سا فو دير ليتود افيك لي كوردوني. هي ما عندناش لوبجي هذا العام، عندكم حتى العام الجاي ان شاء الله. راه انا خدام مع البروميير اني باك، خدام معاهم نيت في هاد لا لوسون هادي ديال لا جيومتري دو ليسباس، وكندير معاهم احداثيات، ولكن بروميير اني باك. داكور. الوغ باغ دو بوين غادي ناخذ دو بوين كيلكونك، ولا نرسم بعدا واحد دونك فوالا. دونك هاد لوبسيون كتعطينا دونك ترسموا بيراميد، بريزم et ainsi ها هو تيتراèdre كوب et ainsi de suite le compte de révolution. دونك نرسم واحد لو كوب دونك كيلكونك مثلا. فوالا انا جو لي ديفيني. دونك فوالا هاد لو كوب هذا جيسبر يكون واضح. فوالا دونك داكشي اللي خدمتو نتوما في الي سونطري. لاحظوا معايا الي سونطري تقريبا نو ني با سونطري، فوت واحد شوي. داكشي اللي خدمتو به في لو بلان كيبقى خدام. الوغ شنو هي لا بروميير ريغل؟ لا بروميير ريغل تقول لي الا عندي جوج النقاط مختلفه في الاسباس
من كل نقطتين يمر مستقيم وحيد. Est-ce que c'est vrai? Oui, c'est vrai. D'accord, في la géométrie euclidienne من كل نقطتين يمر مستقيم وحيد. وهذه راه ماشي هي la géométrie d'espace, c'est aussi la géométrie dans le plan. Alors, par deux points, il va passer donc évidemment une seule droite. Il a قلت لك دوز لي شي مستقيم اخر ما يمكنش ما يمكنش من غير هذا. D'accord. اذا غادي نكتبها هنايا غادي نقولوا par deux points distincts. Distinct هي différent. Distinct تنقولوا مختلفة. Deux points distincts de l'espace passe une unique droite. هذه المسلمة الأولى. مزيان. Voilà. L'axiome 2. Nous avons l'axiome 2. يعني هاد l'axiome 1 ديال c'est la définition d'une droite. Définition ديال droite. يعني كيفاش ممكن تعرف droite يمكن نعرفه بجوج نقط. دابا غنشوفوا la définition d'un plan. Alors المشكل اللي خدينا الا خدينا دو بوين بلاتي ناخذوا واحد الا خدينا دو بوين في ليسباس لاحظوا معايا الا خدينا مثلا لي بوين جي اف واش كاين بلون وحيد اللي غيدوز من الجي او اف نو كاين لو بلون جي اف بي ا بي سي باردون كاين هذا لو بلون هذا كاين هذا لو بلون جي بي جي سي بي اف وكاين هذا لو بلون اللي الفوق اللي هو اش جي اف او وكاين واحد لو بلون اخر اللي كاين اللي يمكن نجبدوه من يكون لداخل بلاتي نوريه لكم الو بلون باسون بار 3 بوين دونك غادي ندير هذا لو بلون وهذا لو بلون وهذا لو بوين باردون فوالا شتي دونك فوالا لاحظوا معايا كاين هذاك لو بلون اللي دايز من الوسط شتي دايز قطع لو كوب هذا سي ان كوب قطعو من لا موتي ديالو دايز من الوسط اذا حتى هذا سي ان بلون اللي كيدوز من اف جي اذا بوغ ديفينير ان بلون ما كافيش انك تعطيني جوج نقاط لان جوج نقاط ما كيحددوش ليا بلون واحد دونك شحال نقطه غادي خصني بالنسبه لو بلون غادي خصك ثلاثه النقاط اذا غادي خصنا ا بي وخصك تزيدني سي فوالا ماتنون نتفق معك دابا الا زدتيني عطيني ثلاثه النقاط يوجد غادي يكون دونك واحد لو بلون وحيد ما يمكنش يدوز شي بلون اخر من هاد الثلاثه من غير هاد لو بلون هذا بلون وحيد اللي كيحتوي هاد ثلاثه النقاط دونك هنا غادي نهضروا على لا ديفينيسيون دان بلون عقلوا عليها دونك اش غادي نقولوا هنايا باغ 3 بوين بيان سور نقولوا عوض ما نقولوا ديستان نقولوا نون اليني لان بيان سور الا كانوا نون اليني غير مستقيميه راه غيكونوا مختلفه باغ 3 بوين نون اليني نسيت ما قلت هذه المساله ديال اليني الا خديتيهم اليني راه شي ما درتيها عاوتاني راه يمكن لك تاخذ بزاف ديال لي بلون دونك غادي خصنا يكونوا نون اليني فوالا باغ 3 بوين نون اليني A B et C passe un unique plan de l'espace un unique plan فوالا هذا لو بلون هذا كنرمزوا ليه دونك في هذه الحاله هذه عندنا بزاف ديال الامكانيات كنرمزوا ليه بالرمز التالي كنقولوا ليه دونك بين قوسين بحال دغوات ا بي سي المستوى ا بي سي كاين واحد كاين واحد الاشكال عند التلامذ اللي هو لو بلون اتونسيون لو بلون راه ماشي صافي لو بلون راه ما محدودش داكور يعني كوم بحال لا دغوات ملي كنقول لك مثلا لا دغوات جي اف غادي نزيد شويه الكاركتير باش بلاتي بروبريتي باش يبان لكم الصوره اوضح فوالا جيسبر يكون دابا النقط واضحين المشكل اللي كاين هو ان دابا مثلا في لا دغوات اف جي لا دغوات اف جي جو بو لي تيري يعني طون كو جو فو يعني كيما بغيت نقدر نجبدها من جهه جي من جهه اف لان لا دغوات ما محدوداش لو بلون اوسي راه لو بلون وي جو بو لي تيري اوسي دو 4 كوتي راه نقدر نمددو
من هاد الجهه ولا من هاد الجهه ولا من هاد الجهه ولا من هاد الجهه اللي لهي. دونك حتى لو بلان قابل للتمديد، وهو عباره عن مجموعه من النقط غير محدوده اللي كنقولوا عليها كوبلانير. النقط اللي كتنتمي لنفس لو بلان كنقولوا عليها نقط مستوائيه ولا كوبلانير. داكور. اي اون دي دونك غادي نكتبوا هنايا، دونك كنقولوا ا بي et سي سون كوبلانير. تنقولوا لا كوبلاناريتي، كوبلانير مستوائيه. فوالا. وبالنسبه لهنا النقط الا كانوا في نفس المستقيم تنقولوا الينيي، راه هادشي راه عارفينه ديجا، الينيي دي بوين الينيي يعني مستقيميه. فوالا. ندوزو لاكسيوم الثالث، اكسيوم تخوازيام اكسيوم اللي كان غادي نتبازاو عليه، اكسيوم المسلمه الثالثه. كتقول لي الى عندنا جوج نقاط ا بي مختلفتين. فوالا. الوغ la droite AB, bien sûr, on افترضوا بان دونك هاد les deux points sont inclus في واحد le plan. Alors la droite كلها AB, la droite كلها qui passe donc par A et B كلها les points كلهم ils vont aussi appartenir au même plan اللي هو نسميه le plan P. صافي. يعني si A et B sont des points d'un plan P, voilà, alors la droite تنقولوا بان la droite AB كلها est inclus. Attention, خصنا واحد المساله اللي نفهموها مزيان بالنسبه للابارتونونس et l'inclusion. L'appartenance تكون بين un élément مع ensemble ou l'inclusion كتكون entre deux ensembles, ensemble et ensemble. تنقولوا ينتمي ولا ضمن. صافي. دونك ملي كنقولوا un point c'est un élément مع plan P c'est un ensemble. دونك هنا غنخدموا بappartient. ولكن ملي كنقولوا la droite AB راه براسها ensemble، اذا غنخدموا بالثانيه غنقولوا AB la droite AB est incluse dans le plan P. يعني باش تبين ان واحد المستقيم ضمن واحد المستوى كله يكفي انك تبين ان جوج النقط منه كينتميو لذاك المستوى. الا انتموا لك هي جوج النقط راه صافي كلشي الاخر بينتمي. داكوغ. هذا لاكسيوم وهذا الشيء راه ايفيدون، سي كلير. لاكسيوم 4، لو ديرني اكسيوم اللي غادي نخدموا عليه لاكسيوم 4. الوغ الى عندنا دو بلان، لاكسيوم 4 تيقول لك الى عندنا جوج لي بلان كيشتركوا لينا في واحد النقطه معينه، كيشتركوا في واحد النقطه. مثلا ناخذوا هذا لو بلان هذا، جو في بروندر لو بلان سويفون. فوالا. بحال شديتي شي كتاب وطويتيه او لا بغيتي تحلو مثلا بغيت. فوالا. وهذا لو بلان لاحظوا معايا في ليسباس ملي كيكون واحد لا بارتي ما كتبانش كنديروها افيك دي بوينتي. صافي. اذا غنسمي هذا لو بلان بي وغادي نسمي هذا لو بلان كولون، بحال الطي، بحال هذا المكان الطي هذا، بحال طويتي شي ورقه على جوج. الوغ جو سوبوز بان هاد لي بلان كيتلاقاو في واحد النقطه ا، عندهم واحد اذا اشترك مستويان مختلفان P et Q في نقطة A. D'accord. Alors, si A appartient à l'intersection de P مع Q, لاحظوا معايا دونك فوالا بحال هذيك لافير ا شوفال، l'intersection كتشبه لهذيك تنقولوا لها الصفيحه حنايا. داكور. لافير ا شوفال وي. دونك هذه لونيون وهذه l'intersection. دونك l'intersection ديال P و Q كينتمي لهم A. Alors, شكون هي دابا حنا راه خدينا ان بوين. alors P et Q. alors l'intersection ديال P et Q غتكون عباره عن ماذا؟ كل يعني الا تلاقاو لك هي في نقطه صافي راه دونك ils vont se croiser ou ils vont se couper suivant une droite. اذا غيلتقيو في واحد لا droite دي. ها هي لا droite دي شفتها.
كل هذه لان هذه المستويات قابله للتمديد افيك هذاك لا دغوات دي تحتوي على النقطه ا يعني لا بكل بساطه بالدارجه تنقولوا الا تلاقاو لك هي في نقطه واحده راه صافي غيتلاقاو في مستقيم كامل يعني يسوفي باش يتلاقاو سينون شنو هي الضد ديال هذه هو انهم ما يتلاقاو حتى في شي نقطه الوغ دو بلون ما كيتلاقاو حتى في شي نقطه كي غيكونوا باراليل تنقولوا ستريكتومون باراليل اتفقنا فوالا هذه لا ديرنيير ريغل دونك او لو ديرني اكسيوم اللي عندنا بالنسبه نقدر نزيدوا واحد الخاصيه اخرى ولا واحد لاكسيوم ولا نقدروا نقولوا بان واحد غادي نكتبها افيك اون اوتر كولور اللي هي مهمه بزاف الوغ dans tout plan pardon dans tout plan ou là tout plan pardon tout plan de l'espace conserve يحافظ conserve les mêmes définitions et propriétés les mêmes propriétés كلشي داكشي اللي قريتيه في لو بلان يعني احنا قريناه في ان بلان ولكن الا جينا دابا في ليسباس مثلا لاحظوا معايا دابا بنخدم انا مثلا بطاليس مثلا نقدر نخدم في طاليس مثلا في الوجه جي اش دي سي مثلا ولا في هذاك لو بلان حنا نورمالمون في لو بلان كنخدموا غير في واحد من هاد لي سيرفاس فوالا في هاد المستويات هادو اولا في هاد المساحات اذا داكشي اللي قريتي نتايا في لو بلان كيبقى خدام طاليس بيثاغور الكاشي كلشي خدام alors tout plan de l'espace conserve les mêmes propriétés de la géométrie plane de la géométrie plane فوالا اذا بلا ما نبقى نعاودوا داك طاليس وداك بروجيكسيون لي ديفينيسيون دونك صافي دونك فو بوفي لوتيليزي راه نتوما اصلا في الثالثه جهوي لا في اعدادي راه في الجهوي خدمتوا ببيثاغور في وسط لو كيوب وفي وسط الا باقي عقلتوا جو سي با واش نتوما وقيلا العام اللي فات ما كانش صافي نتوما ما كانش عندكم ولكن المهم في الدروس كانوا حيدوا عليكم جو بونس على قبل داك لي بروبليم اللي وقعوا السنه اللي فاتت ولكن راه دونك راه عارفين راه طبقتوها في وسط هذه السنه فوالا دونك هادو لي زاكسيوم تيتسموا لي زاكسيوم دانسيدونس لا ديفينيسيون دو droite لا ديفينيسيون دان بلان l'inclusion ديال droite في ان بلان شنو هو الشرط الكافي والتقاطع ديال المستويين فوالا الوغ حنا غادي متبعين مع التوجيهات شنو دايرين الوغ لاكسيوم دانسيدونس نشوفوا هاد التوجيهات اون فالي لير انصامبل يلا اي حاجه قريناها غادي نحاول انني دونك à partir de l'étude de certaines figures et solides usuelles de l'espace ainsi que l'étude de certains secteurs section plane pardon section plane la section هما دوك المقاطع اللي وريتكم قبيله هاد لي سيكسيون هما هادو شفتوا دابا لو بلان بي كيدير اون سيكسيون les élèves devront être capables de faire apparaître les résultats concernant les positions relatives des droites et des plans dans l'espace. Donc, هادشي مازال غنوصلوا ليه لان مازال عندنا لي بوزيسيون ريلاتيف هاي شفتها بوزيسيون ريلاتيف واخا لو باراليليزم دونك غادي نشوفوا دابا كيفاش نبرهنوا على التوازي وعلى التعامد وعلى التقاطع في الفضاء et induire les définitions et les propriétés liées au parallélisme et l'orthogonalité dans l'espace مزيان واخا هادشي مازال غنطلعوا عليه من بعد on se limitera au minimum nécessaire de propriétés de l'espace les propriétés les définitions et les axiomes de base فوالا لو مينيموم نيسيسير يعني قال لك الاستاذ ما خصوش يكثر بزاف وداك الشيء علاش لاحظتوا الدرس اعطيكم فيه 3 ديال الصفحات دونك راه باش نخفوا على التلميذ لان لا جيومتري دو ليسباس راه سي لا بيت نوار ديال لا جيومتري دونك اللي بالنسبه لان ماتيماتيسيان لا جيومتري هي اصعب دومين في الرياضيات راه هي الاساس ديال لو ريزونمون ماتيماتيك والبرهان الرياضي الاصل ديالو المنطق جا من الهندسه فوالا داكشي علاش دونك بلاطون قال كتب في المدرسه ديالو في الباب ديالها
قال لك nul n'entre ici s'il n'est pas géomètre. لا يدخل علينا من لم يكن رياضيا. تيترجموها هكا ولكن هي الاصل ديالها nul n'entre ici s'il n'est pas géomètre. يعني الا ما عندوش مع الهندسه مع التحليل مع البرهان ما يدخلش علينا باش ما يصدعش راسو هو مع بنادم ما عندوش المنطق ما غادي يدخل يدير ليه المشاكل في المدرسه ديالته. الوغ لي زيليف هادشي جو بونس خصكم تكونوا درتوه في لا فيلوزوفي ولا على الاقل يكون هضر لكم الاستاذ عليه. دونك جيسبر les élèves devront maîtriser certaines techniques et règles nécessaires à la représentation des figures de l'espace dans le plan. Le rôle des lignes, des pointillés et des lignes continues. المهم دوك الاشكال ديال الرسومات l'élève maîtriser دوك الاشكال كما درت قبيله les pointillés etc. On assurera un passage progressif. Voilà, نضمن انتقال سلس او بشكل مضطرد تصاعدي de l'expérimentation et de l'observation à la démonstration mathématique. يعني خص التلميذ يتعود انه ينتقل وهذا الشيء اللي كيكون في المشكل في الهندسه ينتقل من الحدس او داكشي اللي كيشوف بالعين المجرده او داكشي اللي كيستنتج في الاشكال الى البرهان الرياضي لابستري المحض يعني على الورقه والستيلو. داكوغ كما كنقولوا الشكل ليس برهانا ولكنه مهم بالنسبه للحدس. Et finalement, on admettra toutes les formules de surface et de volume. Alors, on admettra يعني نقبلها بدون برهان. On utilisera dans la limite des moyens disponibles des logiciels pour déterminer des sections planes de solides et de solides, voilà, de solides de l'espace. وهادشي اللي خدام معكم. دونك انا جوتيليز جوجيبرا لان بديت معكم به بنكمل معكم. اما ورا كاينين بزاف دونك غادي نعطيكم بعض السميات. دونك كاين جيو بلان كاين في الحقيقه اللي احسن في لا جيومتري د ليسباس كاين كابري هادو توت دونك tous ces logiciels sont gratuits. Alors Cabri وكاين GeoPlan GeoSpace GeoPlan GeoSpace راه سميه وحده دونك بيناتهم واحد تيغي ولا GeoPlan GeoSpace. هذا سي ان لوجيسيال هادو دي لوجيسيال غراتوي اللي تقدروا تخدموا بهم في الهندسه الفضائيه. دونك نتمنى انها تكون تجينا لوكازيون باش نخدم معكم نيت في هاد كابري نوعوا شويه. داكوغ فوالا هادو التوجيهات اللي تيعطيو الاستاذ. الوغ هنا القدرات المنتظره التلميذ. القدره المنتظره الاولى reconnaître et représenter dans le plan des parties de l'espace. Voilà, les parties de l'espace هما المستقيمات الاجزاء من الفضاء هما المستويات والمستقيمات النقاط. Reconnaître le cas d'analogie et le cas de non-analogie entre notions et propriétés dans le plan et celle de l'espace. يعني إيجاد الفروق ولا التشابهات بين الهندسة الفضائية والهندسة المستوائية. واحد القضية أنا لاحظتها في فرنسا في لو برودوي سكالير اللي كيدوزو لي كوردوني il passe directement dans l'espace. D'accord, بلا ما يحتاجوا داك الباساج انهم يخدموه في لو بلان عادي دوزو. دونك تيخدموا ديريكتومون في l'espace. ولكن هذا الباساج شويه تيكون ديليكا عارفين اش دايرين فوالا. دونك عارفين التلميذ ديجا ما عمرو شاف هذا الشيء دونك خصهم بشوي utiliser les propriétés de la géométrie dans l'espace pour la résolution de problèmes de la vie courante. فوالا المهم هذه دائما كدار باش نبينوا للتلميذ بان الرياضيات راه ماشي فقط راه الرياضيات ملي كتقرا الفيزيك وكتقرا السيونس وكتقرا الاجتماعيات وكتقرا المواد راه حتى كتقرا ضمنيا لانفورماتيك كلها مبنيه لا لوجيك ديالها على لوجيك ماتيماتيك. فوالا دونك كملنا دونك صافي دونك هادو قرينا شويه مزيان قرينا التوجيهات قرينا لي كاباسيتي. نكملوا دابا الدرس. الوغ لاكسيون دانسيدونس la détermination d'un plan dans l'espace. La détermination d'un plan de l'espace. نشوفوا بالنسبه نرجعوا للا لوسون ديالنا. Voilà. Donc لاحظتوا نشوفوا لي ريغل اللي كتبت لكم هنايا واش alors par 3 points non alignés ABC passant sur le plan. اييه دونك هذه c'est la règle numéro 2. Donc je pensais هذيك la règle numéro 1 اللي ما كايناش لانها évidente déjà درت في le plan.
Les axiomes اللي كيكونوا في le plan كيبقاو conserver aussi هادشي راه بالاضافه les axiomes ديال le plan. Oui, si AB deux points du plan, alors voilà, tous les points sont voilà, sont inclus, voilà, appartiennent au plan P. Voilà, le plan P entre parenthèses, pardon. Si deux plans sont séquents, leur intersection est une droite. Très bien. فوالا اذا تيخصنا غير فقط هذه الاولانيه هذه دونك راه نقدروا يعني بعض الكتب تيديروها بعض الكتب تيهملوها او لا تيقولوا ديجا راه التلميذ شافها دونك با لابين باش يكون واحد التكرار اللي هي من كل نقطه يمر مستقيم لان حنا الجديد عندنا هو لو بلان لو سباس دونك تيولي فيه بزاف ديال لي بلان il faut savoir définir un plan في l'espace دونك لا لوسون ديالتنا راه elle est complète دونك راه مزيان. Alors, on continue, pardon. Voilà. On a un petit exercice. Alors, P est un plan. Voilà, P est un plan. ABC, 3 points non alignés. ABC, donc 3 points non alignés, qui n'appartient pas à P. On suppose que AB coupe P en C' et que AC coupe P en BC, voilà, etc. Montrer que les points sont alignés. Montrer que les points sont alignés. On va essayer de faire la figure. نحاولوا نديروها في بالنسبه لينا نديروها هنا. Oui. Je vais effacer deux cubes, effacer le point B. C'est bon. D'accord. Alors, اسمحوا لي نشوف نرجع انا خدك تخدم على Oui, عندنا 3 points A, B, C non alignés. يعني ما خصهمش يكونوا في هذاك D'accord. دونك غادي نعتبر لو بلان هو هذا ماشي مشكل لو بلان هو هذا وغادي ناخذوا 3 نقط نون اليني. Donc normalement je dois créer alors غادي خصنا واحد لو بلان اخر اللي غادي نخدم عليه. Voilà. Plan perpendiculaire. مثلا هذا je vais prendre voilà قال لك نون اليني دونك غادي ناخذ واحد 3 نقط اخرين A B C. باش هانتوما غيبان لكم دابا مزيان شتي كي دايرين 3 نقط الفوق راه نون اليني A B et C نون اليني. فوالا الاشكال اللي كاين هو ولكن هذا الشيء واش كيحقق الشروط اللي عندي دونك A B C نون اليني qui n'appartient pas à P. اييه on suppose que AB coupe PC donc non donc راه ما خصوش يكونوا باراليل. فوالا دونك هذا لو بلان هذا ما خصوش يكون باراليل باش يكوبي هذاك بي سي. داكور داكور داكور. ناس حنا غادي نستعملوا كاع حنا ما خاسرين حتى شي حاجه. فوالا نديروا واحد الشكل معين مثلا واحد تيترايدر نولفكم شويه على فوالا مثلا تيترايدر. D'accord. Voilà. Donc, غادي خصني un autre point. لا ما غادي خصني لا بوان لا والو
فوالا دونك هما لي بوان. اذا غادي نسمي هذا هو غادي نسميه بي، وهذاك غادي نسميه سي. غونومي، دونك غادي نسمي هذا بي اوتوماتيكمون غادي يبدلوا لي هذا اللي لتحت، وهذا جو في نوتي سي. فوالا سي بون سي. غونومي سي. تري بيان. ا بي سي. الوغ السؤال هو قال لك بعدا ا بي، دونك خصني نديرو لانترسيكسيون. دونك غادي نرسم لا droite qui passe par B et qui passe par C, par A. Voilà, ها هي لا droite. غادي خصنا l'interaction. L'intersection غادي ناخذ لا droite مع لو بلان. فوالا شتي الانترسيكسيون فين عطاها ليا، ها انتم لاحظوا معايا بلاتي. فوالا الوغ علاش عطاني الانترسيكسيون ديال هاد لا droite عطاها ليا هنا؟ غيقول لي استاذ ولكن الديره ما كايناش في لو بلان. لا كاينه سي، لان ملي كتمدد هاد لا سيرفاس، لان لو بلان سي اون سيرفاس بلان، ملي كتمددها هنايا غادي تلقاها فريمون راه غادي دوز من الدي. داكوغ دونك نسميها مثلا بلاتي نشوف واش يقدر يتبدل هاد. نو سي بون فوالا هاني بدلت، هاني حولت هذاك حركته. لاحظوا معايا دونك فوالا شتي هذوك ثلاثه نقط، لاحظوا معايا هاد لي 3 بوينتي، سا فو دير بان دابا هاد لا بارتي هادي كتبان راه كاينه تحت من لو بلان. ها انتم ملي غادي نقلبها بحال هكا ما غاديش يبقاو لي بوينتي، غادي شوف لي بوينتي كي غيوليو. تلفتك ما تلفتكم، ها انتم شفتوا لي بوينتي كيوليو الفوق. فوالا شو سماوها داك لو بوين؟ سماوه سي بريم. سي بريم فوالا. و ا سي بلاتي ا سي في بي بريم اي بي سي، دونك ا سي مع بي سي مع كلشي، دونك صافي. يلا انا دونك راه خديت، دونك هذا غنسميوه لو بوين غنسميه سي بريم. دونك غونومي بلاصه دي نسميه سي بريم. انا بغيت نعطيكم غير مثال كيفاش ننشئ مثلا شي شكل الى اخره. اتفقنا؟ يلا on continue maintenant avec AC. Donc غادي نرسموا لا droite AC. اذا نكليكي على A ونكليكي على C، وغادي نديروا هنايا بوين انترسيكسيون، راه كتكون ديجا كاينه. دونك غنكليكيو على لا droite وعلى لو بلان. نشوفوا الانترسيكسيون راه غيكون عطاها ليا هنا في هاد الجهه، شتا بعيده شويه ماشي مشكل. دونك لانترسيكسيون هي سي كوا قلنا ديال ا سي بتكون بي. تنكليكي ا دغوات، دونك كنديرو كليك ا دغوات باردون، وكندير غونومي. فوالا بي. فينالمون شنو باقي ليا؟ درت بلاتي باردون هذا راه سي بريم، هادي راه بي بريم، هادي راه بي بريم. دونك غادي نعاود غونوميها، دونك غادي ندير بي بريم. راه هاد لي لوجيسيال كاينين هما باش كيخدموا الناس ديال الاركتيكتور ديال الديزاين اكسيتيرا. دونك هادشي مو بساط، حنا تنخدموا داكشي يلاه بدائي، يلاه لي اليمونتير كي تنقول ا بي. دونك بقات لي بي سي. بي سي دونك جو في تراسي لا دروات بي سي، ها هي فوالا. وغادي نديرو لانترسيكسيون ديال بي سي مع لو بلان. فوالا اوروزمون في هاد الحاله عطاها ليا داخل. فوالا اذا نسمي بي سي نسمي هادي ا بريم. ا بريم سي بون. نصغر شويه الشكل باش تبان لكم. فوالا فوالا لو تيترايدغ اللي عندي ها هما. شوف دابا غيبان لكم مزيان. فوالا دابا غيبان لكم مزيان. هادوك لي زاكس مصدعيني غادي نحيدهم. لا غادي نحيد لي زاكس. فوالا دابا جو بونس كو سي كلير. فوالا دونك فوالا كيدوز من ا بريم، ا سي كيقطع في بي بريم، و بي ا كيقطع على بلون في سي بريم.
السؤال الوغ الا درنا هكا لاحظوا معايا الا شفنا في هاد لا لين دو تتسمى لا لين دو نيفو الا شفنا بحال لوريزون بحال الافق الا شفنا كنلاحظوا بان il se situe B prime A prime C prime se situe sur le même niveau يعني في هذه الحاله كنقولوا بانهم سون كومبلانير فوالا دونك يلا باش ما نضيعوش الوقت نرجعوا لا لوسون ديالنا ولا ليكزارسيس قال لك سيدي montrer que les points A prime B prime C prime sont alignés ah bah va oui et les كثر من كومبلانير sont alignés في هذه الحاله ماشي sont alignés je pense pas donc voilà لا ماشي alignés ماشي بالضروره on suppose que AB non aligné في الاول voilà هنا ماشي sont alignés ولكن je vais rectifier s'il vous plaît rectifier نتوما من البعد مني sont coplanaires sont coplanaires ماشي بالضروري لان لي A B C اللي خديتي في الاول راه لي بوزيسيون ديال دونك فوالا لي بوزيسيون اللي غتلقى ولا لي انترسيكسيون ماشي بالضروره يقدروا يعطوك هنا ان تريونغل فوالا الوغ الجواب راه ساهل باين الوغ بيسكو ا بي لانترسيكسيون ديال ا بي مع بي هي سي بريم الوغ سي بريم تينتمي لبي و بي بريم تينتمي لبي و ا بريم تينتمي لبي هادي دونك هذا هو الريزونمون لان هذا سي ان اكزارسيس سي جوست بور لي ريغل ما فيه والو الوغ بما ان ثلاث نقاط تنتمي الى بي الوغ فان النقاط مستوائيه لي 3 بوين سون كوبلانير فوالا هذا سي ان كونتر اكزومبل لاحظوا معايا شتي لا فيغور هذاك الشيء باش مزيان الانسان يدير فيغور اللي تكون ماشي يعني ما تكونش اون فيغور اللي كنقولوا لي كا بارتيكوليي ولا شي حاجه بحال هكا صافي فوالا دونك ا بريم سي بريم بي بريم ونقدروا نقولوا في هذه الحاله بان لو بلون بي هو لو بلون ا بريم بي بريم سي اي سي بريم فوالا الوغ ندوزو مانتنون اللي مهم بزاف عندنا ولا اللي ندوزو لا بارتي الاخرى اللي هي لا بوزيسيون ريلاتيف اي واحد المساله الله يرضي عليكم انا اللي موجد لكم دابا دونك البروغرام ديالنا هو اش اون سيري فيها 3 زيكزارسيس زوينين يعني الانسان اللي بغى يخدم اللي بغى يتفورما مزيان 3 زيكزارسيس دونك سور لا بوزيسيون ريلاتيف سور يعني اي حاجه عندها علاقه هذه سي اون سيري ديالنا ان شاء الله وغادي نعطيكم مع واحد فرض منزلي صافي تخدموا عليا دونك غيكون فرض منزلي غيكونوا فيه ترانسفورماسيون برودوي سكالير وليسباس 3 ديال الدروس الاخرانيين ونختموا ان شاء الله المقرر ديالنا بكل سلام. Alors la deuxième partie est la position relative de droite et de plan. Donc ماذا أقصد position relative؟ الوضع النسبي la position relative donc غادي نكتبها la position relative revient à déterminer tout simplement l'intersection. Voilà. Donc, تقاطعات. التقاطع هي دراسة التقاطع. L'étude de l'intersection. هذا هو القصد ديالنا. Donc, on va distinguer des cas. Alors, ديال من هاد لي بوزيسيون ديال من هاد التقاطعات. Alors, بما أن عندنا لو بلان اللي كيهمنا حنا لو بلان إلى لا دروات دونك عندنا ثلاثة الحالات à distinguer. 3 cas. Donc غادي نشوفوا la position les positions possibles de droite يعني مستقيمين كيفاش ممكن يكونوا دايرين ولا دو بلان في الفضاء كيفاش ممكن يكونوا دايرين يعني التقاطع ديالهم كيفاش ممكن يدير لا بوزيسيون الاوضاع ديالهم وبقى لنا الحاله الاخيره اللي هي اون دروات بلس ان بلان مستقيم مع مستوى كيفاش ممكن يكونوا في الفضاء داكور يلا alors pour deux droites deux droites de l'espace donc sont soit coplanaires يعني في هاد الحالتين هادو بلاتي
هاد الحالتين او ثلاثه الحالات خاصنا في هذه الحاله يكون بعدا ان دو دغوات يكونوا كوبلانير. داكوغ، يعني يكونوا في مستوى واحد. اتونسيون، راه كاينين دي كان اللي يقدر يكون ماشي كومبلانير. نعطيكم اكزومبل مثلا سامبل، مثلا في الباراليليبيباد ولا في مثلا في الكوب مثلا ولا في البافي دروا. هاد لا دغوات هادي اللي دايزه من هنا، هاد لا دغوات داكوغ، مع لا دغوات اللي دايزه هنا هادي، هادو نو سون با كوبلانير. ما كاينش شي مستوى اللي غادي يحتويهم بجوج. خصنا il faut bien faire la différence بلاتي. لان داكشي هذا هو اللي كيقصدوا به هما بالانالوجي، l'analogie etc في l'espace في le plan. D'accord. Voilà. C'est bon. Alors غادي نحيد la grille, je vais enlever la grille وغادي ناخذ هنا واحد بافي دروا، نبدل شي شويه، ناخذ واحد الكوب ولا كون ولا بريزم. ناخذ بريزم، ناخذ بريزم باش نوريكم نبدلو شي شويه. فوالا، خصنا نرسم ان بوان بعدا. Alors, كيعطينا une possibilité pour la rotation. Ok, c'est pas grave. Donc, غادي ناخذ هنا البريزم. فين هو البريزم؟ فوالا بريزم. مثلا d'une manière arbitraire. Voilà, c'est bon. بالنسبه للكوب ساهل، الكوب كيكفي تعطيه جوج نقط هو تيكمل لك باش يكون كوب. هاد لا دغوات هادي، لا دغوات اش دي، هاد لا دغوات هادي اش دي مع لا دغوات هاد بي ا بي. شوفوا معايا ملي غادي ندير واحد الغوطاسيون. الغوطاسيون هي الدوران. شوفوا معايا، لاحظوا. فوالا، دابا التساؤل اللي بغيت نسولكم، واش في هذه الحاله هاد المستقيمين اللي رسمت، واش يمكن لي نقول عليهم هاد المستقيمين اسكو جو بو دير كو سو سون باراليل؟ الوغ بعدا واحد القضيه، متى يكون مستقيمين متوازيين؟ مستقيمين متوازيين الا كانوا جوج متجهات ديالهم اللي كيديريجيوهم يكونوا حتى هما كولينيير. الا خدينا هاد المتجهه هادي اللي هي ديريك لو فيكتور ديريكتور ديال هاد لا دغوات مع لو فيكتور ديريكتور ديال هاد لا دغوات، واش غيكونوا كولينيير؟ نو. دونك هادو نو سون با باراليل. هذا السؤال الاول. السؤال الثاني، ها انتم لاحظوا راني واحد تنشوف من الفوق الكوب. لاحظوا، هل هذين المستقيمين متقاطعين؟ دونك بيان سور غيقول لي شي واحد مسيو الا ما كانوش باراليل غيكون، الا ما كان كحل غيكون بيض. هادشي كنعرفوا حنا، الا ما كانوا متوازيين غيكونوا متقاطعين. الجواب هو لا. ايضا مدد لي كما بغيتي هذا المستقيم ومدد كما بغيتي هذاك المستقيم الاخر، ما عمرك غادي تتقاطع معاهم. دونك في هذه الحاله ما يمكن لي نهضر لا على باراليليز، يعني بيتزاد لنا حاله ثالثه كي تنقولوا ان تيغ شوا، اختيار ثالث. فوالا. دونك شنو هو هذا الاختيار؟ كنقولوا في هذه الحاله ملي ما يمكنش نهضروا لا على الباراليليزم ولا على التقاطع، كنقولوا بانهم المستقيمين غير مستوائيين، وهذا الشيء اللي خلانا اننا ما نقدروش نحكموا عليهم. دونك كنقولوا بانهم نون كومبلانير. دونك قبل ما تهضر لي على الباراليليزم وعلى التقاطع، خاصك بعدا تاكد انهم كاينين في نفس المستوى، عاد تقدر تهضر على الباراليليزم. داكور. نزيدكم ان اكزومبل بلاتي. جو في افاسي هاد لا دروات وغادي ناخذ دابا اون اوتر دروات. ها انتم. فوالا، دابا هاد لي دو دروات est-ce que je peux dire qu'ils sont parallèles? Oui, la réponse c'est oui, parce que le vecteur directeur ديال هذا وديال هذا sont collinaires. Bien sûr, donc ça veut dire بانهم كوبلانير، يعني غيكون واحد لو بلون اللي كيحتوي هاد لي دو دروات. شكون هو؟ راه سي ايفيدون هاد لو بلون. داكور. و سي ان بلون اونيك اللي هو شكون هو؟ اللي هو هاد لو بلون اش او ا دي، هاد لا فاس.
هاد لو بلون اللي كاين في هاد لا فاساد. داكور فوالا. باردون غادي نحيد. دونك هنا نقدروا نهضروا على الباراليليزم. ولا مثلا هاد لا دغوات هادي. داكور. Alors, est-ce que ces deux droites sont séquentes? Oui. مستقيم. لاحظوا معايا داروا لي دي بوانتي لان دابا هاد الطرف كاين داخل لو كوب، وهذا كاين زعما راه تبيقولوا لك هاد لابارتي كاينه مورا لو بلون اللي لتحت. ها انتم ملي غندير هكا ما غاديش يبقاو لي بوانتي، ملي غندير هكا يرجعوا لي بوانتي. فوالا. اذا كاين واحد لو بلون اللي كيحتوي هاد لي دو دغوات. شكون هو هذاك لو بلون؟ عرفتي شكون هو لو بلون؟ انا غادي نرسمو لكم هاد لو بلون. ها هو. كاين هنا بلون ها انتم بلون باسون بار 3 بوان. دونك غادي ندير بوان هذا، هاد لو بوان وهاد لو بوان. لا هادشي ها هو غيبان لكم ان هاد لي دو دغوات كاينين في واحد لو بلون. ها هما شتي؟ فوالا. اذا سون كوبلانير، وبالتالي نقدر نهضر على التوازي ولا التقاطع. اذا هما متقاطعان في هذه الحاله هذه. فوالا شتي؟ فوالا هادشي اللي بيقصدوا هما دونك بهاد لابارتي هادي. دونك بعدا ملي كيكون كومبلانير نقدر دونك سوا يكونوا متقاطعين، سوا يكونوا متوازيين في لو ميم بلون، سوا يكونوا منطبقين. دونك حتى الا كانوا منطبقين راه كوبلانير. ولكن كاينه واحد الحاله اخيره اللي هي نو كوبلانير. نو كوبلانير دابا هاد الحاله اللي رسموا لكم هنايا. دونك باش نبينها لكم مزيان، هاد الحاله ديال هذا المستقيم دي ان راه خارج على لو بلون. داكوغ. اللي هي اللي وريتكم قبيله. شوف درت لي روتاسيون بقى كيدير لا روتاسيون. فوالا. مثلا غادي ناخذوا هاد لو دغوات او. فوالا. الو شوفوا معايا عفاكم. هاد لا دغوات هادي، هاد لا دغوات اللي هنايا اللي غنديرها افيك اون اوتر كولور. نستعمل اون اوتر كولور. غادي نستعمل لو روج مثلا. هاي لا دغوات لي روج. لا دغوات لي روج. واش هاد لا دغوات روج ايت انكلوز في هاد لو بلون لي بلو؟ نو. ما تتنتميش، ما انكلوش، ما ضمناش. فوالا. اذا هاد لا دغوات هادي مع هاد لي دو دغوات اللي رسمت اللي كاينين في هاد لو بلون تنقولوا بانهم نو سون با كوبلانير. دونك ما يمكنش تهضر لا على التوازي لا على التقاطع لا حتى شي حاجه. دونك ما يمكنش تهضر على التقاطع. صافي. دونك هادو هما لي بوزيسيون ريلاتيف. دونك ريكابيتولون. اون فا ريكابيتولي بالنسبه لدو دغوات. دو دغوات يقدروا يكونوا باراليل، سيكونت ou confondu. في هذه الحاله ما يمكنش نهضروا عليها حتى يكونوا بعدا مستوائيه كوبلانير. داكوغ. الحاله الاخيره اللي هي يكون واحد لو بلون يكون فيه ديك لا دغوات. داكوغ. ولكن مثلا نفترضوا ان واحد لا دغوات دايره بحال هكا. نفترضوا مثلا ما تتقاطعش. الاخرى دايزه من الهاء وهذه جايه من هنايا. دونك في هذه الحاله كنقولوا بانهم تنكتفوا نقولوا بانهم نو سون با كوبلانير ولا تنقولوا نون كوبلانير. نون كوبلانير. هاد لا دغوات هادي ما كتقاطعش مع هادي. اتونسيون. بلاتي باش يوقع شي كونفوزيون ولا شي حاجه. فوالا. داكوغ. خلي هادي مزيان. غنرسم لا دغوات هكا. لا دغوات دي ان ولا دغوات الاخرى غادي نرسمها بيربونديكولار ودايزه من هنا. صافي. فوالا. دونك هادو واخا مدتيها وهادي واخا مدتيها ما عمرهم غيتقاطعوا. اتونسيون هذا راه سي ان بلون، هادي سيرفاس بلان. اذا هذا راه افقي وهذا راه عمودي. اذا ما عمرهم ما غيتلاقاو واخا تيبانوا لينا دابا في لا بيرسبكتيف بحال غيتقاطعوا. اتونسيون راه ما تيتقاطعوش هادو. صافي. بالنسبه لو بلون شنو هما لي بوزيسيون بوسيبل بور لو بلون؟ لي بوزيسيون بوسيبل بور لو بلون بور دو بلون. دابا انا في الحقيقه سبقوا اون دغوات مع ان بلون ماشي مشكل.
ماشي مشكل. Alors, نشوفوا la position relative de deux plans يقدروا يكونوا strictement parallèles, يقدروا يكونوا confondus ويقدروا يكونوا متقاطعين ولكن التقاطع ديالهم suivant une droite. دونك يكون عندنا ثلاثه ديال الحالات. بالنسبه لون دروات ثلاثه ديال الحالات، اما المستقيم محطوط فوق المستوى يعني confondu contenu pardon D est contenu dans le plan, ou bien D يكون موازي strictement موازي، ولا يكون مستقيم يمر يقطع تنقولوا il perce percer بيرسي بحال مستقيم مثلا، بحال يعني مستقيم اللي كيقطع في واحد لو بوين، وهذا لو بوين كيتسمى فوالا le point de contact donc de D et du plan, ou bien le point d'intersection pardon le point d'intersection du plan مع la droite D. voilà. اذا المهمه ديالتنا غادي تكون هي اش منصبه في التمارين على ايجاد هاد لي بوزيسيون ريلاتيف، يعطيك دو بلان يعطيك واحد الشكل وانك تكون قادر على انك يعني تلقى هاد التقاطعات صافي. Alors, ناخذ واحد l'exercice, ça va être le dernier exercice في هاد la séance ان شاء الله، اللي هو كيقول déterminer l'intersection de plans séquents ABCD est un tétraèdre ها هو I c'est le milieu de A, non, IJ sont des points des arêtes يعني d'une manière quelconque. I de l'arête لاحظوا معايا arête avec un seul R اللي هو donc الحرف تنقولوا حرف اللي هو هما لي كوتي مثلا في لو بلون كنقولوا لي كوتي sont voilà des points A, B, M, C, D. Déterminer l'intersection des plans ABJ, l'intersection du le plan ABJ. Donc, on a نديرو des pointillés, ولكن هنا غادي نديرو voilà غيكون une droite لأن كيبان لينا ABJ et CDI. Et CDI. Donc, CDI. Donc, غادي يكون دايز بحال هكا. Voilà. إذا هذا السؤال كيفاش نبينوا بأن هذا التتراèdre هذا دونك الانترسيكسيون ديال بي اي ا بي جي مع سي دي اي. نديروا واحد الفيكور مالنا حنا مش خاسرين، حيدوا نديروا دونك واحد التتراèdre نوفو. سي بون، نحيدوا هاد لاكري ونشوفوا هنا واحد التتراèdre. ها هو التتراèdre هكا هكا. سي بون صافي مزيان، خليه نيت هكا بعيد على هذاك لاكس باش نخدموا مرتاحين. Alors, je vais enlever même l'axe هذا، نحيد هاد l'axe. D'accord. ثلاثي اوجه، لاحظوا معايا واحد اللي حسبته في الاوجه الجانبيه ديالو، دونك ثلاثه الاوجه الجانبيه، اولا تتكون القاعده ديالو عباره عن مثلث. ان تتراèdre دونك l'intersection donc I من A B و J من C D. I من A B donc I من A B ناخذ شي بوين هنايا دونك كيلكونك، ناخذ شي بوين هنا I من A B غادي نسميو هذا لو بوين I و J من C D. Voilà, J من C D. J من سي دي. alors فين هي سي دي؟ سي دي هي هادي. فوالا غادي ناخد شي بوان جي، هما قال لي بوان كيلكونك، جو في بروندر ان بوان كيلكونك. فوالا نسميه جي. جو في ماسيوري باش ما تكونش عندي دونك ان كا بارتيكولي. سي بون. دابا قال لك دو بلان، لي بلان اللي هما ا بي جي و سي دي اي. ا بي جي و سي دي اي. دونك ا بي جي، دونك غادي نمشي للبلان ا بي جي A, B et J. Voilà.
وغادي ندير هنايا دونك لو بلان سي دي اي اي. شوفوا فوالا شتي كي دايرين لي بلان. راه هذاك لو بلان دايز من هذوك لي 3 بوين سي دي اي، ولي بلان الاخر دايز من فوالا. نبدل لي كولور. غادي نبدل الكولور مثلا ديال هذا لو بلان فوالا باش ما يكونش كونفوندو بالجون. دونك غادي نديرو افيك لو روج ويبان لكم. لاحظوا فوالا. دونك بيان سور لي بلان هاد لي بلان ne sont pas parallèles. ها انتم التقاطع راه كيبان التقاطع غير من هنايا. لاحظوا مع التقاطع غيكون هو واحد لا لين. دونك حنا بغينا الانترسيكسيون ديالهم ياك. دونك غادي نديرو الانترسيكسيون فوالا. نديرو الانترسيكسيون مثلا ديال ناخذ هاد لو بلان مع هاد لو بلان. داكور. باردون. دونك هنا نورمالمون دايرين الانترسيكسيون ديال دو دروات. ما عليناش ماشي مشكل. فوالا. bisectrice P donc apparemment راه غادي تكون هنايا دونك ديال الانترسيكسيون. سي بون. الوغ في بلاتي نورمالمون حنا اون دوا شيرشي. هاتي ندورو من هنايا باش يبان. جيسبر ان تبان لكم الانترسيكسيون مزيان. هاد لو بلون هذا هي زايد غادي نحيدو. هاد لو بلون هذا دونك غادي نحيدو فوالا باش يبقاو لي غير لو بلون ديالي. فوالا. اذا جو بونس راه دابا باين الانترسيكسيون. فوالا. اذا شكون هي الانترسيكسيون؟ الانترسيكسيون هو داك المستقيم داك الخط الفاصل او لا الخط اللي كيدوز من منين. دونك sûrement l'intersection va être quoi? Va être هاد la droite هادي. Donc je vais alors غادي نرسمها. Je vais la noter donc avec انا وتاكدوا معايا واش فريمون هذيك هي الانترسيكسيون. لاحظتوها هاتي هاي. فوالا شتي هذا باش نعرف الانترسيكسيون. غنشوف هاد لا دروات اللي رسمت انا واش كاينه في لو بلون روج اي لو بلون بلو. وي كاينه فيهم بجوج. دونك دابا ندوزو هذا هو الانتقال من الملاحظه الى البرهان. دونك هنا الشكل عطاني اون بحال قلتي اون ايدي. دونك نورمالمون خصني نبين بان اي جي بان لا دروات اي جي هي لا دروات دانترسيكسيون. صافي. اذا لا دروات اي جي هي لا دروات دانترسيكسيون بين هذوك لي دو بلون. يعني لو بلون الاول كيقطع لو بلون الثاني في هذيك لا دروات. هو راه من هنا غيبان لكم مزيان شتي. فوالا. اذا ندوزو دابا لا بارتي ديمونستراسيون. Partie démonstration. Alors, on va montrer بأن EJ, donc ABCD, donc غادي ناخذ كوم فوتو هذا الشكل هذا باش نخدم عليه. سي بون. جو في كولي لا فوتو هاي باش نخدم عليها تبان لي مزيان. دونك يلا دابا غنقولوا بان montrons que l'intersection de ABJ مع CDI est égale la droite EJ. واخا هما في التمارين ما كيخليوكش هكا يعني تالف. لا راه كيعطيوك تيقول لك انت مونطري كيعطيوك لان بيان سور باش يسهلوا. ولكن انا قلت لك في الحالات الصعيبه كاع الا ما عطاوكش الانترسيكسيون قال لك جبدها انت راه بيان سور il faut faire une figure وكيخص شويه ليماجيناسيون. Alors, qu'est-ce qu'il suffit de montrer? Il suffit de montrer bien, tout simplement bien, la droite est incluse dans le plan et la droite est incluse dans le plan. D'abord, qu'est-ce qu'il suffit de faire? Comme غادي تلخر وتنعاود رجع باللور.
Alors, عاوتاني, on continue. هذا هو الريزولمون, نقولوا il suffit, pardon, voilà, il suffit de montrer que I, la droite IJ est inclus ABJ et aussi la droite IJ est inclus CDI. Voilà. Ok. Donc les axiomes, il a pour montrer qu'une droite est incluse un plan, il suffit de montrer bien les points IJ, jugeons qu'il y a le plan ABJ, le même plan. D'accord. Voilà. Il donnera d'abord le raisonnement d'hier. أول حاجة I ou J. كاين واحد لو بوان هنا اللي ايفيدون انه باين كينتمي لهذا لو بلون. شكون هو لو بوان جي؟ alors غادي نقولوا on a évidemment J appartient à ABJ. en fait voilà وغنسمي هذه واحد. alors دابا بقات لي I. alors la question علاش I كتنتمي ل ABJ؟ tout simplement غادي نقول A I تتنتمي للمستقيم AB لانها تتنتمي لهذا المستقيم AB. D'accord, donc évidemment, les inclus ABJ, لأن المستقيم لأن les deux points A B كاينين كاين في السمية. راه إلا كانوا جوج لي بوان راه لا دروات كلها كاينه في لو بلون. دونك بما أن إي كاينه في هذا لو بلون اللي هو كاين في هذا المستقيم اللي كاين في هذا لو بلون، alors إي براسها حتى هي تتنتمي لو بلون A B J. دونك ها هي جوج. دونك de 1 et 2 دابا هادي بارتي ديمونستراسيون، هادي بارتي كنقولوا réflexion ou bien brouillon. D'accord, réflexion. De 1 et 2 كنستنتجوا بأن bien sûr بأن IJ la droite كلها IJ est incluse في ABJ. Voilà. يعني نسمي هذه مثلا grand 1. صافي. يلا on va faire de même pour IJ pour l'autre CDI. شكون هو le point évident? Point évident هو I. D'autre part, là on de plus, d'une autre part, de plus, I appartient à CDI et J appartient au CD, les ou inclus CDI, donc J Kane CDI, donc le point Kane le plan CDI. Voilà. إذا نسمي هذه 3 وهذه 4. Donc 3 et 4. 4 on a بأن donc la droite IJ كلها كاينه في CDI. On se met des grand 2. Voilà. Donc, نادي ونادي. On goule le sad, on goule le moussah. Donc, sur le raisonnement, comment on a construit le raisonnement? On goule de grand 1 et grand 2. Puisque هاد IJ كاينه في هذا لو بلون وكاينه في هذا لو بلون وحنا تنعرفوا بان لي دابخي لي زاكسيوم المسلمات ان لو بلون الى كيتقاطعوا في مستقيم وحيد، الوغ هذا المستقيم هذا هو غيكون هو التقاطع ديالهم. اذا ا بي جي انتر سي دي اي est égal. لاحظوا معايا انا ما كنديرش دوك لي زاكولات. علاش؟ لان ما محتاج، لان لا دروات براسا سي ان انصومبل. فوالا كون كان عندي ان بوان خصني نزيد ليه دي زاكولات باش يولي ان انصومبل. Voilà, et on a trouvé le résultat. D'accord? Voilà, c'est bon. Très bien. Donc, j'espère يكون كل شيء لحد الآن هذا الشيء واضح. مزيان. الحصة الجاية إن شاء الله غادي ندوزو دونك نشوفوا غادي نخدموا على كي قلت لكم على نكملوا لا لوسون كلها، نكملوا لا لوسون، نشوفوا الباراليليزم ونشوفوا الاورثوغوناليتي، الشروط ديال التعامد باش تبين التعامد مستقيمين، توازي ديال مستقيمين، تعامد مستقيم مع مستوى الى اخره. فوالا منين نساليو هاد التوازي وندوزو للتمارين، ديك الساعه نخدموا التمارين. فوالا هادشي اللي كاين، هذا هو المحتوى ديال الدرس. دونك نعاودوا ريكابيتولاتيف. Alors, savoir les solides usuels, les كنعرفوهم. Les axiomes d'incidence, la position relative de plan et de droite,
Et oui, les positions relatives de plan et droite. Et finalement, le parallélisme et orthogonalité. هذا هو المحتوى ديال الدرس. نتمنى ان هذا الشيء يكون مفهوم مزيان. Ça va? Alors, est-ce que vous avez suivi? Donc, je connais de chez سؤال. Est-ce que c'est clair? Donc, les mains comme chez سؤال. مزيان. Alors, vous pouvez répondre في الconversation ou bien اللي عنده شي ملاحظة، اللي عنده شي حاجة بغا يهضر. C'est bon? واحد القضيه باش نوضحها الله يرضي عليكم بالنسبه لو دوفوار اللي سولني على نوت. شوف، حنا الاداره ديال المؤسسه هي طلبت انا قبل ما تهضر معايا كاع ادارات المؤسسه، انا براسي كنت داير بان غندير معكم بنمشيو عادي بحال في القسم. داكوغ، يعني سوا هي طلبات ولا ما طلباتش الفروض، انا كنت باغي ندير، لان هذاك الفرض او هذاك لو دوفوار اللي كيجي داك التقويم، نقدروا نقولوا سي اون ايفالياسيون ديال داك لي كونيسونس. دونك مرحله اساسيه في التعلم، بغض النظر انا ماشي زعما طلبات الاداره ولا اخره. دونك يعني في اون فان دو كونت ils ont demandé les notes غادي نكومونيكيو لي نوت. فوالا، ما طلبوهمش، راه حنا درنا كملنا العمليه ديالنا التعليميه ديالتنا اللي هي كتنبني على التقويم في الاخر. داكوغ، فوالا باش نتوما راه باش الانسان، لان شوف، لان التبعات ديال هذا الشيء تنقولها لكم، التبعات راه بتكون صعيبه العام الجاي. vous allez voir شحال من واحد في دابا فرحان وناشط وراه ما كاين لا قرايه لا والو، ولكن التبعات ديال هذا الشيء غيكونوا صعاب، لان راه عام او لا نصف عام، راه هي ان سيمستر صعيب يتعوض. ما يمكنش تعوضوا انت في عام اخر في دو سيمستر اخرين. انا تنقول لان عرفت شنو كاين، شنو كيتسنى الانسان. تقول انا جو في ريكوبيري، غندير السوايع، غندير كذا، tu vas jamais récupérer الا ما قريتي الحاجه خصك تقراها في وقتها. هذا العام الجاي يدير غير بتيت ريفيزيون الا كنتي محتاجها، اما خصك تكون ضابطه، لان العام الجاي عنده حوايج جداد، لا لوجيك، باغي سونتر، برودوي سكالير اناليتيك، بزاف ديال الحوايج جداد، ليميت، الديريفي، فين غتلقى انت باش تعاود هذا الشيء؟ وايماجيني شي واحد اللي ما قاريش البرودوي سكالير وما قاريش لي فونكسيون، اللي فين وقفنا، راه وقفنا في لي فونكسيون اللي درس اساسي 11 نقطه. دونك المهم هذا الشيء شي جوست بور فو موتيفي بان الانسان الحمد لله كمل المقرر ديال كل انسان. منين عطله سعيده، عطله سعيده ديك الساعه، راه vous avez le droit à un repos اللي حقك هذا. داكور، متفقين معايا؟ دونك يلا، si vous avez compris, donc s'il vous plaît, donc je vais savoir votre avis sur cette séance اللي درت معكم دابا. واخا كانت شويه مع المهم اكسكوزي موا شويه مع التقوليه، تنحاول مع الجوجيبرا، راه هذا هو العمل. دونك تكونوا دائما معوقات. يلا سي بون. دونك شفتو حتى شي واحد ما جاوبني في الكونفرساسيون. سي بون مزيان؟ داكور، مزيان، تري بيان، سي بون. انا استبعتي معايا من الاول. داكور، تري تري بيان، ميرسي، شكرا. وي ماتر اسماء رفوش، شكرا. بدر، تبارك الله عليك اولدي، تبارك الله عليكم كاملين. يلا، عندكم تكونوا دايرين شي كارثه كما العاده. انا غادي نطلق لكم لو الصون دابا. يلا سيدي، شكرا جزيلا لكم كاملين، وعواشركم مبروكه. انا بغيت نسمع صوتكم، داكشي علاش طلقت الميوت. راه كتسمعوني دابا، راه طارق لكم الصوت. يلا، عيد مبارك سعيد، و à la séance prochaine inchallah le vendredi. D'accord? D'accord? C'est bon? ان شاء الله استاذ. ان شاء الله. يلا، السلام عليكم. انا المهم راه صيفط لكم لا لوسون، وغادي نحاول وغادي نصيفط لكم داك الدوفوار ميزون، صيفطوا لكم قبل باش تلقاو لو طون ديال. يلا، بالسلام عليكم، بون سواري. يلا صافي.